السلام عليكم حبايبي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم غنديكم معايا للبحر، غير واحد الدويره خفيفة، واحد الجولة قصيرة. هنايا انا غادية للبحر على رجليا حيت البحر ماشي بعيد علينا بزاف، وبغيت نصور لكم غير واحد شوية من هاد ال club ديال هنا اللي بغى يعلم وليداتو ركوب الخيل. هنايا معروفة هاد البلاصة زوينة بزاف، راني صورتها العام اللي فات معكم، الداخل ديالها صورته، ومازال ان شاء الله غادي هاد العام هذا غنعاود نرجع ليه ان شاء الله المرة الجاية للبحر، وغندخل لداخل وغادي نعاود نصور لكم مزيان. دابا راني كنت غادية مزروبه، داكشي علاش ما صورتش كلشي. وهنايا غادي تشوفوا هاد اللعيبات هادو هنا كيكونوا مالين الببوش. وغير باش نعطيكم واحد المعلومة، هاد اللي الفوق هادي راه الطاقة الشمسية. بالنسبة للجزائريين اللي كيصيفطوا لي في التعاليق وكيقول لي حنا عندنا الغاز والبترول، راه نبغي نقول لكم يا خوتي الجزائريين، الغاز ديالكم البترول ديالكم غير سيرو شربوه ولا دوشوا به، لان الغاز والبترول ما غيبقاش من هنا قدام، ما غيبقاش الغاز يعني محتاج، ما غيبقاش الناس كاع يعتمدوه، لان ولا كلشي بالضوء، كلشي بالطاقة الشمسية، الحمد لله كلشي تطور وكلشي زعما تقدم. وهنا هاد البليصات ديال كيتباع فيهم الغرس، وحتى هما كنت صورتهم معكم العام اللي فات. الا دخلت الفيديو ديال العام اللي فات غتلقاو فيه كلشي. هذا موروكومون ها هو، صورت داكشي غير خفيف خفيف، لان الدراري دابا راه 11 الصباح والدراري بغاو دغيا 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 يمشيو باش يعوموا، داكشي علاش صورت غير شوية. ها هو الطوبيس، هذا الطوبيس عمومي، بوس عمومي، يعني ماشي بحال ديك الحافلات اللي شفنا. المهم هنايا هاد البليصه هادي باقي فيها الغارس، باقي يعني يلاه غيداروا فيها مشاريع. هاد البلاصة هادي راها غزاله، شوف كيفاش تقادت، يعني الله ينصر محمد السادس. يعني هاد البلاصة صراحة رجعت من اروع ما يكون، وخا مازال بزاف ديال البلايص مازال ما كملوش هكا في الصليح، ولكن ماشي مشكل. ها نتوما شوفوا كيفاش نقى، شوفوا كيفاش يعني كلشي مرتب، وكلشي على حقه، كلشي على حقه وطريقه. هنايا الطوموبيل راها داخله، ما كتسنى حتى واحد يحلهم، راه كدير واحد الكود هنا، واحد l'appareil ها هي، كدير واحد الكود وكتدخل، كتحل راسك الباب وكتسد راسك، ها هي داك l'appareil كتحل راسك الباب ومن بعد كيتسد راسو. يعني بالنسبة للجزائريين اللي تيقول لي نتوما المراركه راه ما عندكم والو في المغرب، راه نتوما عايشين في صحراء قاحله، نبغي نقول لكم راه حنا ما عايشين لا في صحراء قاحله لا والو، الحمد لله كلشي متوفر لينا، اللهم لك الحمد. وهنايا شوفوا تبارك الله، راني جيت على غفلة، ديما الدنيا نقية، ديما الدنيا ما تلقى لا زبل لا والو، الناس هنا كلشي نقيين. ها نتوما هنا راه 11 ديال الصباح فاش جينا. بالنسبة للناس اللي في كازا راه عارفين هذا شاطئ عين الدياب، راه معروف بزاف. ها نتوما شوف هاد البليصات هادو غزلان، اول ما تجيو لهنايا الدراري كيبغيو ديما يطلعوا لداك الدريجات، كيعجبهم يطلعوا ويهبطوا. ومني كتطلع لهنايا هانتوما غادي تشوفوا كيعطيك تشوفوا واحد المنظر من اروع ما يكون. واخا دابا البحر راه باقي بعيد، ولكن منظر زوين بزاف. هادشي كامل راه مازال ما يعني هادشي راه عاد مازال كيقادو فيه. ها هو ياسر قال لي صوريني حتى انا، قلت له يلا زيد مرحبا. ها هو، او دابا غادي نهبطوا للبحر. يعني كيف ما قلت لكم راه باقي يعني باقي كيصايبوا، باقي كيصلحوا في هادشي. ان شاء الله المرة الجاية غادي ندخل لكم داك ال club ديال داك ال club اللي وريتكم، تشوفوا فيه الاحصنه على الاشكال والانواع ديال الاحصنه كاينين تما، شي منظر زوين. ان شاء الله ما تنساونيش من like واشتراك في القناة، ونتلاقاو في فيديو جديد.